बिल्लाहि بالله मिनश शैतानिर من الشيطان रजीम الرجيم बिस्मिल्लाहिर بسم الله रहमानिर المكان रहीम الذي अल्हम्दु الحمد लिल्लाहि لله रब्बिल رب आलमीन العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ما شاء الله الحمد لله